جی ثنا سنائیں. سورۃ فاتحہ. الحمد سورۃ کوثر. سورۃ الناس. قل اعوذ برب قل هو الله احد. درود ابراہیمی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لبيك لبيك اللهم لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك. بلغ العلا.